بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. السلام عليكم بنات، لاباس عليكم؟ بخير؟ دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، احسن الاحوال. المهم كاين الشتا اليوم، خليكم معايا. انا في حسان، الجو ديال الشتا، داك الطيحه ديال الشتا. ندخل من هذا الباب، عمري ما دخلت من هذا الباب، اول مره ندخل من هذا. كاين داك الباب تيدخلوا منه، كيكون حداه العود، بما انه ما كاينش العود ندخل انا من هنا. شوف حسان، اللي ما عمره ما شاف حسان، ها حسان. عامر، واخا البرد واخا الشتا واخا العجاج الناس ما كتقهرش. ها هو الضريح، باقي مشعلوش الضواو تاع الضريح، واحد شويه وغيشعلوهم. معرفتش باقي محلول ولا مسدود. هذا مسجد تما كيشربوا الناس. اكيد بمناسبه العيد المولد النبوي الرايات كاينين هنا بزاف. الضريح مسدود، دوماج مسدود. هذا الباب بني نخرج مسدود. السياح تا هما موجودين. هاد الباب مسدود، باش غنخرجو منه مسدود. دوماج دوماج دوماج.
كاين اليوم هذا هو حسان. راه كنطول من هكا وتقسم النص ديال هذا فوق منه تقسم وطاح، ما عاودش نعاود. يلا البنات نوريكم خزانة الدولة العلوية. وحسن كي كتشوفوا بارد شتا، ولكن الجو زوين، يعني متبقاش تخلعكم شتا. البنات اللي كتخلعهم شتا يحاولوا ما امكن ما يخافوش منها. وراه شتا ما كتبقاش ديما، يعني كتصب شي شويه، صبات علينا شي شويه وحبسات، وعاوتاني شويه صبات وحبسات. انتم كتشوفوا الناس راهم جالسين، يعني كلشي خارج ماشي غير حنا، يعني كلشي خارج. هذا يتسارى مع راساتو، يفوج، يبدلوا الجو. ماشي صافي كاينه شتا بنادم خاصو يبقى منغالق ولا منزاوي على راسو. المهم انا كونطر البنات اللي تيبقاو في الدار ملي تكون الشتا، يخرجوا عطا الله فين يمشيو، عطا الله ما يدار، عطا الله فين يدورو، واخا الشتا ما غاديش تقتلكم. الشتا كي كنقولوا البنات كتفوسخكم شويه. ها هي الخزانه، خزانه الدوله العلويه. ومصاوبين حدا هذيك النافوره شحال غزاله، زوينه الدنيا هنايا. هي خزانه الدوله العلويه. مهم انا ما خصنيش نطلع في ديك البلاصه، ولكن هي باش نصور لكم داكشي علاش طلعت. داكشي كلشي نقي مقاد متيول ومعشته. وهنايا في هاد الجهه كيصلحوا، ما عرفت شنو غادي يديروا مازال فيها. هنا هما كيصلحوا كي كتشوفوا كيبان لكم الاصلاحات. ايوا خلينا نكملوا الطريق، راه الشتا طاحت علينا. ها هو حسن من برا، طبيعة خضراء، واخا الشتا والبرد والعجاج. مهم نمشي قبل ما تشدني الشتا مزيان وتغسل لي عظامي. هاد الكراسة كاع ما كتلقاوش بلاصتك فيهم، دابا هما خاويين شكون بغا. طبيعة زينة يا اختي زينة. والله يا اختي نمشي ندق في الطبيعة، ندير شي نص. والشتا ما كتقهرش المغاربة، والله ما كتقهر. يخرجوا يتصوروا وكلشي. شو المشيشه، شو حتى المشيشه مفكاش مشيشه ناس. هانت مشيشه. كيران تاع السياح. يا حبيبي زهواني يشوف الزينو انساني، يديرها بالعاني شفيفي يا عبياني. والله ما نسمح له، والله ما نسمح له. صافي
السلام عليكم، باي باي باي. متنساوش تابونا وتفعلوا الجرس وديروا جيم باش يوصلكم كل جديد. بسلامة. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.